قالوا النوري وفين اخويا بخير اش كتعاود زوير ضرب شي لقجه ونسيشيني ما تنساش ليا شي ريحه حقي من الدجاج حيد حيد انا شويه ونعيط لك نشوف واحد السيد مش خافي ما والو اختي مالك ديما كنلقاك هنايا كتنعسها في الزنقه وكتفطرها في الزنقه وكتغداها في الزنقه واش وقع لك شي مشكل مع العائله ديالك عاودي ليا اخوي ليا قلبك مش خافي ما والو نقدر نساعدك ما كاين ما نخبي عليك اخويا بعد ما توفاو ليا والديا خوتي جراو عليا الزنقه وما رحمونيش بدون شفقه بدون رحمه وانت كتشوف حالي انا كنعس عف في الزنقه ما عندي لا رحم لا عتيق وربي اللي عالم بيا لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم هاد الناس هادو قلوبهم مابقاتش فيها الرحمه والخوت ولاو جراو على الخواتات للزنقه دابا هاد الاخ هذا اللي لاحك للزنقه لمن لاحك لاحك للدياب والدياب غيضحكوا عليكم ملي غيضحكوا على غدا تحملي وغدا ديري كرش بقيتي فيا بزاف اختي ولكن عندك الزهر انايا ميتي ليا والديا وعندي الدار وما كرهتكش تمشي معايا ونقدر نساعدك ونقدر نتزوج بك على سنه الله ورسوله اش بالك ها انت تشوف اخويا الخوت جراو عليا الزنقه وعارف الزنقه فيها غير الدياب ما كاين فيهم لا رحمه لا شفقه وغيتعدوا عليا وغيتكرفصوا عليا في الزنقه نمشي معاك اخويا ولكن واعدني انك ما غاديش تكرفص عليا وما غاديش تعدى عليا وغادي تاخذني على سنه الله ورسوله لا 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 كوني هانيه ما غنتفلى عليك ما غنضحك عليك يلا وثقي فيا يلا معايا ابشويا غنتهلا فيك غنكسيك وغنصبطك اي حاجه بغيتيها غنشريها يلا معايا مرحبا بك والف مرحبا هاي الدار اللي غتولي ديالك ان شاء الله زيد مرحبا بك اختي فين غنزيد اخويا سناي سناي انا نوريك ما نمشي نمشيو نريحو في الصالون شويه زيد مرحبا زيد دخلي مرحبا مرحبا بك الله زيدي زيدي مالك حشمان دخلي هادي دارك رايحه هادي هي الدار ديالي اللي قلت لك خلاو ليا والديا ساكن على بوحدك هاد الساعه هادي ساكنه بوحدي وانا فرحان حيت جيتي سكنتي معايا مرحبا بك في دارك هادي غتولي دارنا بجوج ما جاك الصهد عارف شنو هو الناس دابا في البحر كتبرد وحنايا في هاد الدار هادي مزموطه مش خافيش من نتزوج بك ان شاء الله ما نخلي فين غنديك اي بلاد غتمشي لها ها في المغرب حيت انا ما عنديش باسبور ولا شي حاجه خوري بقاطان جابني من الليل تيطوان العيون حتى الصحراء نديك لاله شكرا بارك الله فيك الله لا يخطيك قلال ولاد الناس بحالك في هذا الوقت انت جيتيني من الزنقه ودخلتيني لدارك ودرتي فيا الثقه وباغي تاخذني الله ييسر لك شكرا بزاف بزاف امين امين جاني الصاد غنشربو شي كاس تاع الليمون انا وياك شكرا الحمد لله لقاني الله مع هاد ولد الناس عنده دار زوينه وجابني من الزنقه وبعدا ما نبقاش نبات في الزنقه المهم ولا عندي ملجا اللي نكون فيه وقال لي غياخذني هادشي اللي بغيت يا ربي تيسر ليا يا ربي انا لا عروسة جبتك واحد الكويس تاع العصير بارد زوين غيعجبك شكرا بارك الله فيك شربي شربي مرحبا بك مرحبا شربي مالك حشمانه مش خافيش زوين العصير زوين
شربي زيدك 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 انا على راجلك مالك زيدي شربي زيدي شربي كملي كملي زيدي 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 سيري مالك مالك جاتني الدوخه مالك في الدوخه هاد العصير شنو فيه مالك اه شي شي فيها او تدياني صباح الخير ماك من شي خايفه ومشياتك ماك كي لاباس اشنو هادشي اشنو درتي ليا تكرفست عليا تعديتي عليا ياك درت فيك الثقه وقلتي ليا غنجيبك للدار وانت جيتي للدار دابا وتكرفستي عليا حشومه عليك فين غنمشي دابا حشومه عليك والله شنو هو شنو نوضي نوضي نمشي عندي في نوضي نوضي ظلمة ما بخاطري ويالي وحدك اللي كتحس بيا ملكين والشهية مسدودة عرفش على الشهية مسدودة حتى تعديش على ديك المتشردة بسكينة اعلم الله فين غتكون دابا قاش فيا بزاف ما كانش عليا نضحك عليها وما كانش عليا نوعد بالزواج ونتكرفس عليها ولو حرج الزنقة اعلم الله فين غتكون بسكينة فهاد الليلة هذا وقالت لخوتي جراو عليا وكتباشا في الزنقة كما غنبغي لها الخير انا بغيت الخواتاتي حتى انا ما نبغيش شي واحد يضحك عليها ويلوح هادشي اللي كندير فيه حشومه غنخرج نقلب عليها وغنتزوج بها مالها مسكينه تايرها الظروف اللي حكمات عليها تباش في الزنقه اما هي راه شريفه وبكرامتها باش واحد المتشردة كتكون كتنعس حدا الجامع ما عرفتش فين مشات كان الصباح اخويا انا ولكن هاد العشيه ما بانش ليا عشيه
راه مع الصباح ولكن مع العشيه ما لقيتهاش في بلاصتها. فين غتكون مشاش اخويا؟ والله ما عرفش اخويا فين مشاش. صافي الله يحفظك. فين مشاش هادي فين؟ يا ربي تسمح لي ما عرفتش فين غتباش هاد السيدة هادي تعديش عليها. ما خليتش فين قلبش عليك في الفيروجات. فين غتكون مشيتي فين فين؟ يا ربي نلقاك يا ربي نلقاك ونديك للدار. ما نخليكش باشي في الزنقة يا ربي يا ربي. الحمد لله والشكر لله نصلينا بالمحسنين. مالك اخشي فيما كنخرج من الجامعه كنلقاك هنايا ديما فيما نخرج نلقاك مريحه. ياك ما وقع لك شي مشكل ولا زرع لك شي واحد من داركم عاودي لي حسبيني خوك انا نعاونك في اي حاجه بغيت انا كنسمع لك. اشنو بغيتي اخويا جيتي حتى باغي تديني وتضحك عليا كيما ضحك عليا حد خونا؟ اشنو بان لك اخويا؟ راه كنبان لك اخويا كنعس عف الزنقه وخوتي مجريين عليا وبزاف د الحوايج وقعوا ليا وانت انت جاي باغي تكمل عليا. سير اخويا بحالاتك خليني هنايا الله يرحم لك الوالدين. انا راه امام ديال الجامع ما باغي نضحك عليك ما والو. جيت عندك دويت معاك شرحتي لي القصه ديالك اثرتي فيا وهذا اللي ضحك عليك ما في قلبوش الرحمه وما كيتعتبرش انسان بصفه نهائيه. انا اخشي انوك الحلال باغي نتجول لك على سنه الله ورسوله. بغيتي باش تاكدي وتشاقني يلا مشيو عند العدول قدام عينك ونتكاشفو عنده. ما تقوليش هذا باغي يضحك عليا ولا يتفلي عليا. صافي اخويا من قلتي لي نمشيو عند العدول قبل الدار نمشي معاك. مرحبا انت بين ولدي يلا نمشي. فضلتي العدول على الدار نمشيو يلا. I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round, welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head, constantly thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy. Wait, all these thoughts are too negative, I don't wanna get lost in the sedative. Gotta show them what I got, I'm competitive. You know I'm about to go off, I won't let them win, I'll take a stab. I wanna chase a bag, I wanna weigh, I can change all the things I lack. I gotta face the facts, I gotta taste in that. Got me obsessed with the rest, I got an itch to scratch. No way.
from the past, won't escape my pain. I just wanna be a better person, I deserve this, I just wanna break these chains. I was destined for greatness, true to myself, I never fake it. Seen too many ones, I just... عندك الحق, أنا اللي ضحكت عليك وأنا اللي تعديت عليك وأنا اللي وعدتك بالزواج وما وفيتش به, ولكن أنا ندمان دابا بزاف منار ضحكت عليك وأنا حياتي عذاب. تخيلي معايا, ما بقيتش كنعس, ما بقيتش كناكل, ما بقيتش كنفطر, ما بقيتش كنعوم, وليت بحال المسطي, والدار اللي كانت عندي مشات ليا السيزي. شوفها حالتي تبين لك الذنوب ديالي اللي خرجوا فيا, سمعي ليا بزاف, الله يرحم لك الوالدين. صافي اخويا, مني جيتي وطلبتي الاعتذار انا مسامحه لك, ان الله غفور رحيم. هي واش غندير, المهم جيتي طلبتي مني السماحه وانا سمحت لك. هانيه دابا مني سمحتي ليا كان وعدك غترجع ليا الدار, غترجع ليا الطوموبيل ديالي, اي حاجه ديالي غترجع ليا. عرفتي علاش؟ حيت ربي حيد عليا واحد الذنب كبير في كتفي كنت هزو, واخا ما بقاوش عندي الفلوس غادي يرجعوا ليا الفلوس وما غنبقاش كارديان. حتى يومين كنت عذب يومين. صافي اخويا, ما تبقاش تبكي, لا سمحات لك هي, طلب ان شاء الله باش يسمح لك. كان وعدك اخويا وعد ديال الرجال, ما غنبقى نتعدى على متشردات, ما نبقى ندير المنكر, ما نبقى ندير الفساد, ما نبقى نتعدى على عباد الله. ويومين الفقي غتشوفني في الجامع, هذا وعد مني, يومين غتشوفني في الجامع باش الله سبحانه وتعالى يسمح لي على الغلط اللي كنت كندير. كنت كنتعدى على المتشردات وكنتعدى على البنات, يومين كنتعذب, ما بقيتش كنعس. ونتي يا منار تعديت عليك, ما خليت فين, قلبت عليك في الفيلوجات في الطوموبيلات, عاد عباد الله كندور لقهاوي كنقلب عليك مع ثلاثه الليل, والله حتى كنت كنقلب عليك مع ثلاثه الليل باش نتزوج بك ونطلب الله يسمع ليا. ولكن دابا فرحان, واخا ما تزوجش بك خادك هاد الناس هذا وردك للطريق وما خلاكش كتنعسي في الزنقه. الله يخليكم بعضياتكم, هادشي اللي غنقول لكم. ما تبقاش تبكي اخويا, ما تبقاش تبكي, الله كيسامح, الله يسمح لك اخويا, الله يسمح لك, الله يسمح لك. فاطمه سمع ليا, عذبتك معايا, سمع ليا عذبتك معايا, واخا انا كنت كنتعذب, سمع ليا بزاف عذبتك وعذبت راسي. الحمد لله, الحمد لله انا سمحت لك وربي لاقاني بولد الناس اللي كفر على السيئه اللي درتي. الحمد لله. الله يخليكم بعضياتكم. الله يسمح لك اخويا, الله يسمح لك. الله يسهل عليكم, يخليكم بعضياتكم. الدنيا صغيره بزاف.